بلاد ميكي، بلاد تاع التيكي، بلاد كلش faux، كلش فاهم fabriqué، بلاد اللي ما فيهاش مشاكل مشها بلاد، واحنا الحمد لله كما قال واحد الدابة. بلاد ميكي، بلاد تاع التيكي، بلاد كلش faux، كلش فاهم fabriqué، بلاد اللي ما فيهاش مشاكل مشها بلاد، واحنا الحمد لله كما قال واحد الدابة. بلاد ميكي، بلاد تاع التيكي، بلاد كلش faux، كلش فاهم fabriqué، بلاد اللي ما فيهاش مشاكل مشها بلاد، واحنا الحمد لله كما قال واحد الدابة. اقعد معايا دوك نحكي لك واحد الحكاية، صرات في كل بلاصة وصرات في كل ولاية. تنوض على الصباح تلقى الدنيا مش normal، نحاو الغبار وراحوا سبقوا les trottoirs. واش صار؟ السنة وش بيهم يجريوا، عندهم شهر وهما يمسحوا ويسجيوا، غرسوا النوار وشعلوا الضوء في كل بلاد، لصقوا تصاور وراحوا علقوا العلامات. واش صار؟ السنة هم خرجوا الكشافة، الدراري الصغار بهدلوهم كي النشافة، والكبار نقول لك هم فيهم كبيرة، واقفين مساكن من l'aéroport حتى la ville. واش صار؟ السنة هم داروا طبلة وزرنا، جابوا البرنوس النوار ومهلو حصلنا، وزيد ما عم بالكش كان حاجة جديدة داروها المعاليمة دوك اللي حبوا يطلبوا الشيدة. واش صار؟ السنة هم قالوا للخدامة بالسيف عليكم لازم تخرجوا تعيطوا معانا، خطاك اللي ما يخرجش السير راح يكول يا ينحيولو la paye ولا prime تاع الجوي. واش صار؟ السنة الشي الكبير مازال، جابوا داري صغار تاع ال primaire وال secondaire، فكروني في صغري بالحلوى قالوا لنا اكلوا، وعيطوا في الطريق يا حيا راس البروكلو. بلاد ميكي، بلاد تاع التيكي، بلاد كلش faux، كلش فاهم fabriqué، بلاد اللي ما فيهاش مشاكل مش بلاد، واحنا الحمد لله كما قال واحد الدابة. بلاد ميكي، بلاد تاع التيكي، بلاد كلش faux، كلش فاهم fabriqué، بلاد اللي ما فيهاش مشاكل مش بلاد، واحنا الحمد لله كما قال واحد الدابة. في الجامعة البروفيسور هم ضاعوا بالشر، la paye تاعهم تفض وتروح قبل ما يعدي شهر، ما تجيبلوش حتى حق من قاشة تاع في العبابسة، ولا يدير les cours لدراري صغار تاع السنة السادسة. les étudiants حاطينو clown كيف مصطفى، قش ولا قديم رقيق ويسوق في زستافا. على ديكا كل حبوا يصدموا ال parlement باه يحكيو على les millions في la première réunion. C'est pour ça الشخصيات اللي ما قراوش هم عايشين راسهم كبير، خطاك العروق تاع مخهم مبوشين، كون الجيب تاعهم ينطقوا ويقولكم نحبكم يا شعب ونحب surtout صوارتكم. Les Chinois جابوا لنا 22 mille، هما يبنيو وحنايا في ال chômage رايبين. الدعوة هاي في ال danger، الشعب راح يبلونجي، المعلم يفواياجي واللي معاه راكدة وتمونجي. بلاد ميكي، بلاد تاع التيكي، بلاد كلش faux، كلش فاهم fabriqué، بلاد اللي ما فيهاش مشاكل مش بلاد، واحنا الحمد لله كما قال واحد للأسد الغير مروج لأنكم تموال الشرف عن الشيء ينجح هذه النتيجة بالتنفيذ يا في الشباك في بلاد ميكي كلش فيها vrai، même que في رمضان جابوا لنا اللحم حمار frais، خسارة جا مالح شوية salé، بصح راجل مش ونسوي كيف الكباش تاع الاسترالي. واش كاين؟ السنة الحوانت كلها تكسرت، بين كاين ماتش ما نعرف شكون اللي خسرت، الغاشي تاع اليوم ما تهموش احنا واش درنا، المهم في les gradins قداه قتلو قداه قتلنا. واش كاين؟ السنة وينو l'arbitre، شبعوه بالسبان والبزاق باللي ليتر، مسكينة تشوفوا كل يوم باللي douleur، لا ما ضربوش les spectateurs يضربوه les joueurs. واش كاين؟ السنة نروحوا للسبيطار، سجي روحك العركة بالغش والدمار، خطك في les urgences الدخلة راهي هبالة، في بلاصة الفرملي عادوا يحطوا les videurs.